إن كان حيا سأرعاه، وإن كان ميتا سأقيم جنازته. عبارة ترددها والدة ضحية أشهر قضية اختفاء في المغرب. شاب اختفى منذ 15 عاما، فطر قلب أمه شوقا وحيرة وحزنا، التي بذلت مالها وحياتها وتحولت إلى محققة كي تجد ابنها، فتعاطف معها كل من سمع بقضيتها داخل المغرب وخارجه. أين هو التهامي البناني؟ هل قتل حقا وحرق والتهمه البحر، أم فقد عقله بجرعة ممنوعات زائدة، أم ما يزال حيا مختطفا لدى أحد ما؟ إليكم القصة الكاملة. بداية الحكاية. القصة بدأت منذ 15 عاما، تحديدا في 14 من مارس 2007، حين خرج التهامي البناني، الشاب الذي كان يبلغ من العمر حينها 17 عاما، من منزله متوجها في رحلة مع أصدقائه. تلك الرحلة التي كانت الرحلة الأخيرة، إذ لم يعد البناني إلى اليوم ولم تلمحه أمه بعدها. آخر نظرة له كانت وهو يركب بسيارة زملائه بالمدرسة الثانوية، وبدأ انتظارها لعودته منذ ذلك الوقت. فقد حل الليل ولم يعد ابنها للمنزل، وهذه المرة الأولى التي ينام فيها خارج المنزل، لكنها لم تكن الأخيرة، إذ تعاقبت الليالي بعدها والأم تنتظر وتنتظر، لكنها لم تكتف بالانتظار، بل ركزت كل جهودها لمعرفة مصير ابنها. مقتول أم مجنون هائم؟ تسريبات وتخمينات كثيرة جعلت الاحتمالات متعددة والسيناريوهات متضاربة حول سر الاختفاء، منها أن الشاب كان قد أدمن الممنوعات حديثا، وأنه أخذ جرعة زائدة في تلك الليلة تسببت بفقدانه عقله وضياعه. وبعد أن تضاربت روايات أصدقائه حول الأحداث التي جرت في تلك الليلة، قررت الأم ألا تترك الأمر يمر بسلام، وازدادت إصرارا على معرفة الحقيقة، حين أكدت لها زميلته أن أصدقائه الذين كان معهم أحرقوه وتخلصوا من جثته بالبحر، وذلك بعد أن قضى بجرعة زائدة من الممنوعات. لكن الفتاة نفسها تراجعت عن أقوالها لاحقا، ربما بسبب تهديد أو ضغط. فأين مفتاح هذه القضية؟ وأين سر ذلك اليوم المشؤوم؟ وحدهم أصدقاؤه الذين رافقوه حينها يعرفون تفاصيل تلك الليلة، خاصة أن تصريحاتهم كانت متناقضة. فبينما أخبروا والدته أنهم أوصلوه إلى المنزل، قالوا في محضر التحقيق أنهم لم يروه يومها قط. وضعت الأم القضية في رأسها، وبدأت تراودها فكرة أن هناك من يعبث بقضية ابنها ويتعمد إخفاء الحقائق، خاصة أن أصدقاءه الذين خرج معهم كانوا من أسر ذات نفوذ وثراء مادي. الأم المحققة. باعت الأم منزلها وبذلت كل ما تملك للبحث عن ابنها، وبدأت الاتصالات تنهال عليها من أناس يدعون أنهم رأوا التهامي. وعلى مدى سنوات كانت تتنكر وتلاحق أصدقاءه، ولكن كل ذلك كان دون جدوى. وترجت زميلته أن تشهد معها بما أخبرتها به، لكنها خافت وتراجعت، وكان خوفها واضحا. سنوات والأم تدور في حلقة مفرغة، حتى التقت ذات يوم بمسؤول بمكتب ديوان الملك المغربي، ساعدها في الوصول إلى ملف القضية وفتحه من جديد. واكتشف وقتها أن القضية تحولت من خطف واختفاء إلى قتل عمد، وأقفل الملف لعدم كفاية الأدلة. مع فتح القضية من جديد، طلب من الأم التعرف إلى جثة أخبروها أنها لابنها، لكنها شكت بالموضوع وطلبت تحليل DNA، وكان شكها صحيحا، فنتيجة الاختبار جاءت سلبية. مؤخرا طلب منها التعرف على جثة أخرى، وبدل أن يطفئ هذا الخبر لهيب قلبها أشعله من جديد، إذ أيقنت تماما
أن هناك من يتلاعب بها ويقصد دفن القضية، فالجثة التي طلب منها التعرف إليها تبين أنها لشخص متوف حديثا، وتم التلاعب بها كي تظهر أنها قديمة، ليبقى ملف التهام مفتوحا كجرح أمه التي لم تيأس ولم تستسلم، وجرح أبيه الذي مات حزنا على ابنه. صوت أم التهام دخل كل بيت مغربي، وتعاطف معها كل من سمع بقصتها، وأعلنتها صراحة قبل أيام بعد مرور 15 عاما على اختفاء ابنها أنها لن تستسلم إلا بعناق ابنها حيا أو دفنه بيدها إن كان ميتا.